ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهارده غريب شويه وهتضحكوا معايا. آه الفيديو النهارده الحكايه من اولها. انا جبت كتكوتين. ابني شربت فيهم كتكوتين صغيرين. هبقى احاول اسيب لكم صور لكتكوتين وهم صغيرين. تمام. انا ما عنديش اي مكان ان انا اربي فيهم كتاكيت، بس انا جبتهم علشان ابني شبت فيهم وهو خدهم وسماهم. حطيتهم انا في ايه، في قفص العصافير. تمام. انا ما عنديش مكان. كنت هحطهم في كرتونة، وبعدين انا عندي قفص عصافير فروحت حطاهم فيه. طبعا هما كانوا بيدخلوا الباب صغير، يعني الباب من ناحيتي كده اهو صغير. هو دلوقتي ما يطلعش الديك. تمام. اوكي. بس كانوا بيدخلوا والدنيا تمام وكل حاجة تمام. تمام. كنت باكلهم ايه بقى؟ كنت باكلهم. جبت لهم ذرة مدشوشة وكنت باكلهم منها. تمام. عاشوا شهر ونص، شهر ونص عايشين. انا مستنيهم يموتوا زي اي كتاكيت احنا بنربيها في البيت، مستنياهم يموتوا. المهم بعد شهر ونص واحد منهم مات. تمام. والتاني عايش. حد نصحني، يعني حد كتر خيره، ان ما ينفعش الذرة المدشوشة. المفروض اجيب له اكل اللي هو العلف الخاص بيه. تمام. فانا قلت ايه، هو كده كده عايش، اجيب له علف لغايه ايه ما يعملها بقى ويموت. يعني انا في دماغي ان هما هيموتوا زي بقيه الكتاكيت يعني. بس فجبت العلف ده. ده علف ناعم. هو انت لما بتروحي عند راجل، انا في راجل جنبي بتاع علف، علف ناعم كده، الكيلو ب8 جنيه. تمام. بعد ما جبت العلف الناعم، قعد يعني جبت نص كيلو. آه وبعدين رحت جايبه كيلو تاني. تمام. اخر مره بقى روحت عشان اجيب علف تاني. طبعا هو كل مره بيسالني يعني الكتكوت سنه قد ايه او كده. تمام. فهو دلوقتي انا جايباه من 1/8. احنا في اخر 10. يعني احنا في اخر 10، يعني تقريبا 3 شهور لاسبوع. تمام. فرحت جايبه العلف ده، جبت كيلو بقى. وقلت ايه، ان شاء الله هيخلص الاكل ده وهبحه. بصراحة يعني. وبصراحة مش هاكل منه، مش قادرة ان انا يعني اكله بصراحة خالص. يعني مش عارفة، حاسة انا مش عارفة ازاي الناس بتربي وتاكل. الناس متعودة على كده ازاي؟ انا مش عارفة. آه بس ادي كل القصة. كتكوت حطيته في قفص العصافير، كبر وبقى بقى ديك. تمام. انا ما عنديش مكان، حتى ما عنديش حمام تاني. يعني عندي حمام واحد، ما عنديش بلكونه ان أنا اربي فيه. فانا ما بنصحش اي حد ما عندوش مكان ان هو يربي كتاكيت او يجيبهم حتى. لان ريحتهم صعبه لو ما فيش مكان مفتوح. مش هينفع ان انتوا تربوهم. تمام. وانا بسبب موضوع المكان والريحة والقصة دي، انا كل ما طبعا هو ما بيطلعش بره القفص. يعني ما بيطلعش، استحالة مش هيطلع. اوكي اي. تمام. فبضطر ان انا اغسل القفص بالفرخة، بالديك يعني. فحتى حطله مية العصافير بيشرب منها، بعمله معاملة عصافير يعني. ف هسيب لكم هسيب لكم فيديو جوزي هو بينشفه بالبلاور، بس كانت الدنيا مش ساقعه كده. انا مش عارفه انشفه ولا لا، بصراحه صعبان عليا وصعبان عليا ان بيجي الميه عليه، بس غصب عني يعني ريحه بشعه، فلازم ان انا اعمل كده. نصيحتي لو انتي مالكيش في تربية الطيور، بلاش منها، ادي العيش لخبازه. تمام. انا ما كنتش عايزة اربي او كده، انا بس ابني شبت فيهم. انا حبيت افرحه فجبتهم. بس بصراحة استحالة اعملها تاني، استحالة. بس
هسيبكم على الفيديو الجاي. هيكون ازاي انا غسلت القفص ده قبل وبعد وشكله ايه وكده. هسيبكم على الفيديو، يا رب يعجبكم وتابعوني للاخر. ده منظره قبل ما يستحمى طبعا، وقبل ما ننضف له اه وقبل ما ننضف له القفص بتاعه. مبهدل الدنيا طبعا حواليه يعني، وعاملها بره يعني حاجة صعبة بصراحة. خليكم معايا ونشوف هنحميه بقى ازاي. هنحمي القفص ومش عارفة، انا مش عايزة احميه بس يعني احاول ما اجيبش المية عليه عشان احنا في اول الشتاء وكده، عشان ما يبردش. اول حاجة طبعا هشيل طبق الاكل ده، وهشيل كمان المية دي اصلا حاجة العصافير. تمام، هشيلها. وهشيل الدوج ده، اوكي، وننضفه ونرجع تاني ننضف القفص. حطيتها في البانيو عشان اغسل القفص. وكمان شلت الدوج منها، غسلته بس لسه هغسله تاني لانه ما نضفته طبعا. فهنشتغل بقى بالدش. هحاول ما اجيبش ميه عليها، هحاول بس مش مهم يجيلها سكينة. طبعا البانيو بعد كده هيتفجر يعني. بتعمل ايه؟ شاطر يا حبيب ماما. وابني بيساعدني بيلم الحاجة معايا. يجو اكنس كمان الاكل اللي هناك، اللي واقع هناك. حبيب قلبي بيساعدني، ابني 6 سنين بيساعدني، بس بخليه يلم الاكل اللي على الارض والحاجات دي. يعني هو احسن شويه. يعني بحاول ما اجيبش الميه عليه عشان احنا في الشتاء. اخلص وارجعلك. وده شكلها بعد ما حميتها. للاسف جه برضه ميه عليها، يعني الواحد بيحاول ما يجيبش ميه عليها بس هو جه ميه عليها. نصيحتي ما انصحش اي حد ملوش في تربية الطيور ان هو يجيب كتاكيت خالص خالص خالص. تمام، ما انصحش اي حد يعمل اللي انا بعمله. انا بس حبيت افرح ابني، وفي نفس الوقت يعني ما كنتش عارف ان هو يعني كتكوت هيكبر بالمنظر ده او هيفضل معايا للدرجه دي. انا قلت هو هيموت. ف يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو عجبكم ما تنسوش تحطوا لايك، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه، وتفعلوا علامه الجرس لو حابين يوصلكم كل جديد. اشوفكم في الفيديو الجاي. باي باي.